هذه قصة ديال واحد مشى يخطب، وملي شاف العروسة ما كانش شافها، غير الناس وراو ليها قالوا لي راه بنت فلان راها زوينة هذه، وصافي قال نتوكل على الله. ملي مشى شافها ما عجباتوش، ما مرتاحش ليها نهائيا، وهو يقول لباها وعمي انا ما خدامش وما عندي ما نعطيه في الصداق وما عنديش الدار ديالي، يعني ما عندي والو. هو باها قال ليه اولدي حنا طالبين غير راحة البال، ما طالبينش لا صداق ولا سميتو صداق، يعطيني شي حاجة المهم تحلل به الزواج ديالك. نقراو الفاتحة ويقول ليه انا ما حافظش الفاتحة. وفي نظركم نتوما شنو غديروا في بلاصتو؟ واش غتهزوا صباطكم صنادلكم وتجريو، ولا غتبقاو غير ما عندي معاه ما طاح في واحد نسيب، يعني ما محتاج والو، بغا غير.